نتابع مع بعض أصدقائي مع فكرة الانتقال من نموذج إلى نموذج. We are following up with some of my friends that transition. نستطيع أن نقوم بنسخ النموذج ولصقه للحصول على نموذج آخر أو إنشاء نموذج جديد. We can copy and paste it. لنقوم بإنشاء زر مهمته الانتقال إلى النموذج الثاني. Let's create. سوف نقوم بنسخ السطر البرمجي الذي مهمته فتح النموذج الثاني. لنضع هذا السطر في الزر الذي تم إنشاؤه الآن. We will copy the code first. نجرب مع بعض مهمة تنفيذ الزر الجديد. We experiment. تم تعديل في السطر البرمجي ليأخذ اسم النموذج الجديد، وتأكدنا من صحة السطر، وتم تنفيذ إظهار النموذج الثاني. The program انتهى درس اليوم أصدقائي.
نلتقي غدا مع فكرة الرجوع إلى النموذج الأول وإخفاء النموذج الثاني. إلى اللقاء.